لوين بدك تلحقني؟ عايز تيجي معي على البيت؟ انا شايفك لاحقني من هنيك لهون، شو بدك؟ قول له لورجيكم مراشيك ولا شو زين؟ يلا امشوا طريقك معناتها احسن ما نكسر لك السيارة، يلا هون. هون. انزلوا انزلوا. الله على سيلفستر ستالون. I killed him, I killed him. I am crazy. ابو جدي خرشوف. معلوم خرشوف. ابو ليلى خرشوف. معلوم خرشوف. وانا خرشوف. معلوم خرشوف. ممتاز، يخبرني ما احلاك. لك شو هذا؟ بس ما تكونوا ارتعبتوا من شغله الضرب والبوكس، انا ما رضيت انزل لحاله بكفي وبيوفي. ديبك انا ابو ليلى. طلعوا 70 واحد ودينا فتة. ايه good good. بالشرف يا افجانتي طلع، حسيت حالي لك اللحمة ساعات ما بيحكوا والله العظيم. يلا شو بقى شو؟ No دوني امبوزي، no دوني امبوزي. بقى بقى بقى. ايه افجانتي بدك تيجي كل يوم تاخذني؟ حبيبي لا والله انا شغله الليل هي مو شغلتي، بس انا كرمالك طلعت هالمرة الله وكيلك. لا يا افجانتي والله حبيتك، الصبايا كمان حبوك. قبل ليلى احكي لك كلمة مشان الصبايا. مين سمير؟ شوف الدو ايه يلا شنو على كل يوم يطمع احلى العادة. افجانتي تعرفني انت ابو ليلى انا ما بشتغل بالليل. افجانتي شغل الليل رزق. ما بدي اترك من نور وعواطف لحالهم انا. ايه هو ما زال خلص مشينا كرمالي. لكن نمشي يلا، ماسكنا من الصبح على حساب. طيب افجانتي انا حبيتك كثير ورقمي معك، انت ما بدك عزف لي الو بس بكون عندك. انا فردوس overdose. شد رباعي ولا امامي؟ لا تنساني ابو ليلى. ان شاء الله بتعبرني مرة عندي على ورجيك اسرار عندي. ليلى السلام افجانتي. اهلين overdose. لا عندي فضيحة ولا فضيحة. بس حمار يا زلمة. حمار اسمه عبود يا قدام. لا صح يا محمد على البسط، يا محمد على البسط. قديش الساعة؟ أبو ليلى؟ أبو ليلى؟ أبو ليلى؟ وينك لهلا بنصاص الليالي؟ ولي يا امي شو انبسطنا اليوم يا محمد على البسط، شو هالروسيات. لك انا ما عاد عرفت شو بدي اسوي، عن جد فت قطن تحتي من كثر ما روقت، مو معقول يا حسيت عليك هيك مدلوق دلق عليهم. شو اندلق؟ ومثل مالك مسدي. حبيتها حبيتها لك افجانتي حبيتها. اي وحده؟ اي ما بعرف هي اللي قاعدة اللي مايوشكا. لا اللي ناتيوشا اللي لك اخي كلهم كلهم على بعضهم حبيتهم. يا ماما تليفون اللي مو هون، لك بابا بيقول لك هو لا مو هون، انا مليون بنوم. شلون الاستفادة استفدتك اياها؟ لك الله يخلي لنا اياك والله العظيم. والله هدول نسوان واللي بالسوق عندك نسوان. لك يا حاج هدول قشطايات هدول، اما النسوان اللي عندنا كانه باذنجان مقلي وبقشره ما لهم تليفون.